السلام عليكم ومرحبا بكم معي في وصفة جديدة من وصفات مطبخ محمد. وصفة اليوم إن شاء الله راح نحضروا مع بعض وصفة خفيفة للعشاء اللي راح تكون اقتصادية وسهلة في التحضير، يعني ما راح نستعمل فيها لا لحم ولا دجاج. نتمنى فقط الوصفة تاع اليوم راح تنال إعجابكم. في الأول راح نبدأ بسم الله مباشرة في طريقة التحضير. راح نحتاج حوالي 1 كيلوغرام إلى 1 كيلوغرام و200 من البطاطا اللي هما 4 أو 5 حبات يكونوا متوسطين الحجم. راح نحطهم مباشرة في القدرة. راح نضيف عليهم كمية من الماء، نضيف أيضا الملح، وراح نغطي على القدرة ونشعلوا لها النار ونخلوا البطاطا تغلي حتى تطيب. في الوقت اللي راهي تغلي فيه البطاطا نبدا نجهز في الحشو أو في الصلصة اللي راح نستعملوها. راح نحط كمية من الزيت. هنا بالنسبة للزيت لازم نديرو كمية تكون مليحة هكذا، وراح نخليها تسخن على نار تكون متوسطة. كي نلقاو الزيت سخنت مليح راح نضيف كميه من الفلفل الاخضر والاحمر، اللي ما عندوش يستعمل فقط الاخضر هكذا. يعني لاحظوا الزيت تاعكم لازم تكون سخونه. لازم نخلو الفلفل يمتص كامل الحراره اللي راهي في الزيت. يعني هنا راني نطيب على نار متوسطه. الان مباشره راح نزيد 3 فصوص من الثوم هكذا، نخلطها مع الفلفل ونضيف عليهم مباشره 2 حبات من البصل اللي يكونوا مقطعين جوانح. ونضيف مباشرة التوابل. هنا عندي فلفل الكحل، توابل الشاورما أيضا نضيف كمية حوالي نصف ملعقة، ونضيف أيضا الملح هكذا. راح نعاود نخلط كامل هذو المكونات مع بعض، ونعاود نغطي عليهم ونقصوا النار ونخلوهم يتقلاو على نار تكون ضعيفة. هنا القدرة تاعنا راهي تقلات، يعني لاحظوا معنا لازم تخلوا البصل تاعكم يذبان مليح. راح نضيف لها الان حوالي حبه تاع طماطم تكون كبيره ومقطعه رقيق، ولازم تكون حمراء وطايبه. عندي ايضا ملعقه كبيره من درسه فلفل حلو، اللي ما عندوش الدرسه تقدروا تستعملوا طماطم مصبره لكن ما تكثروش الطماطم. نضيف كميه من المعدنوس، ونزيد ايضا الاعشاب العطريه. هنا استعملت الزعتره مع ورقه تاع رند، ونضيف ايضا كميه من الزعتر هكذا. نعاود نغطي عليهم ونخليهم يكملوا طياب حوالي 15 او 20 دقيقه. هنا الطماطم تاعنا راهي طابت، يعني كما لاحظتوا ما استعملناش كامل الماء. في الاخير فقط راح نضيف لها ملعقه من الخبز المطحون، يعني هذه الكميه تاع الخبز فقط باش تمتص السوائل اللي راهم في القدره هكذا. وراح نطفي مباشره على القدره. هنا بعد ما تغلي البطاطا تاعنا لازم نصفوها مليح من الماء. لازم نبدا نطحن فيها وهي سخونه. بسم الله. راح نضيف لها مباشرة 4 حبات من البيض، نضيف عليهم أيضا حوالي 3 ملاعق من الخبز المطحون، 3 ملاعق يكونوا معمرين مليح. نضيف أيضا حوالي ملعقة من الزبدة. بالنسبة للتوابل نستعمل شوية تاع فلفل الكحل، نزيد أيضا توابل الشاورما مع القليل من الزعترة، كمية أيضا من الزعتر، كمية من المعدنوس. يعني في هذه المرحلة ذوقوا البطاطا تاعكم، إذا صبتوها ناقصة ملح ضيفوا أيضا كمية من الملح. نعاود نخلط كامل هذو المقادير مع بعض، نضيف عليها أيضا. هنا عندي كوب من الحليب، راح نستعمل في الأول نصف الكمية ونخلي نصف للآخر. وراح نضيف 4 ملاعق من الفارينة،
يعني الفرينه تاعنا لازم نغربلوها هذا مع 10 غرامات من الخميره الكيميائيه. نضيف عليهم ايضا كميه من جوز الطيب، يعني جوز الطيب كنت نسيت ما استعملتهاش مع التوابل هكذا. ونضيف عليه مباشره نصف كوب من الحليب اللي كان باقي. يعني لاحظوا القوام اللي لازم تحصلوا عليه، يعني القوام تاعكم يكون شويه سائل، يعني ما يكونش متماسك. اذا لقيتوه متماسك ضيفوا له كميه اخرى من الحليب. راح نحكم الصينيه تاعنا اللي تدخل الفرن وراح نغلفها كامل بورق الطهي. نحطوا ايضا كميه من الزيت هكذا، ندهنوا مليح الصينيه تاعنا بالزيت وراح نقلب مباشره الخليط. نعاودوا نمشوه كامل في الصينيه. نضرب الصينيه تاعي مره ولا اثنين وراح نحكم الخليط اللي كنا حضرناه وراح نوزعوه كامل في الاعلى. يعني من المستحسن انكم توزعوه بيدكم، يعني بتتحكموا في الكميات. من بعد نعاودوا نسووه شويه فقط. هنا بالنسبه للتزيين هذا الشيء اختياري. هنا راح نستعمل الفلفل الاخضر مع الاحمر، نزيد ايضا حبات من الزيتون الاسود، نزيد لها ايضا رشه من معدنوس. فيما يخص الجبن هذا اختياري، تستعملوا اي جبن يكون متوفر عندكم. انا هنا استعملت الشيدار، ثم تستعملوا اي نوع اخر يكون عندكم. اذا كان عندكم جبن طري تقدروا تستعملوا الجبن الطري. الان راح ندخلها مباشره للفرن اللي يكون مسخن مسبقا على درجه حراره 180 درجه. راح تدي لكم الوقت ما بين 35 الى 45 دقيقه، يعني لازم تخلوها تتحمر مليح. في الاول لازم تاكدوا انه ماهيش لاصقه على الجوانب هكذا. في الاخر فقط نمسحوها بكميه قليله من زيت الزيتون. ما شاء الله الريحه تاعها راهي تشهي. ورشه خفيفه فقط من المعدنوس. وراح نبدا نقسم فيها بسم الله. يعني لاحظوا القوام تاعها كيف يكون طري. ما شاء الله. ونعاودوا لها فقط في الوسط. نعاود نقسمها فقط هذه على اثنين. لاحظوا معنا الطراوه تاعها كيفاش تكون، يعني لاحظوا كيفاش تكون طريه. هذا هو القوام اللي رايحين تتحصلوا عليه. نتمنى ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تكون نالت اعجابكم، ونتمنى ايضا انكم تجربوها. والى الملتقى في وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.